شغل نسوين. ايش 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 إذا هاجموا علينا بعرض أمي. حياك الله، حياك وحياه الله غسان. على شكل دكتور جدال حبيبنا، وجودك باللايف هي بكبسوا اللي عندي. خلص بس بنكبس احنا. ايش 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 شبه الكرة البني. ماله قلب. لا انا بحب التشاش. هذا ممثل اقسم بالله ما بضحك عليكم. هذا على الاسمر من الناس المظلومه، على يد طرباش ممثل مجرم، بس ما هو ماخذ حظه في الدنيا. هذا مشكلته. والله تبي كنبرو على كبسات كنبرو. نضال السبعاوي يسعد قلبك يا قرابه. حبيب قلبي الطوري يسعد لي قلبك. والله انكو غوالي. يلا نفذ لك حكم من الثلاثه. يا انت معلق كذاب. لا اسمع والله العظيم. شوف انا بحكم هو المحتوى اللي قدامي. انت ممثل قلد من العجوز جوله كامله. لا لا لا, لا العجوز جوله كامله. يلا يا حبيبي، يلا يا قلبي، بصور جوله كامله. خذ حبيبي يا عمدان. عن امك، عن جد ابو جدك، تقول للناس كبسوا. لا حبيبي الله يسعدها الحج، الله يرضى عليك وعليه. تقول للناس كبسوا بصوت العجوز، تحكي مع الناس في الجوله انك العجوز هذيك. يلا طيب. لا بدي اروح الفلفل. لا فلفل لا، بديش امانه الله، بديش اضرك. لا يا زلمه عادي. ضرنا مو بتدعى علي تقعد. انا ما بدي دعاوي امانه الله. والله بروح سيدي عادي. يا زلمه حج انا صوتي بروح والله. انا ما في شكفت لي هان عندي. الله تقلد الحج بحياة الله بمهنة. والله كبسوا عندي كبسوا. يلا قلد الحج قوم يا زلمه امانه الله. اعوذ بالله يا زلمه. في واحد وداني والله على فكره. راغب الله يحييك يا راغب. يسعدينك الطوري، يسعد دين قلبك. والله انكم غوالي، الله يحييكم غوالي. كبسوا جيش السلط، يلا حي دينكم. الله يسعد دينك يا راغب. يلا حلفك بالله يا زلمه ودي تقلد. الحكم الاول ايش؟ قلد العجوز. ثاني حكم تقلد جوده. ثالث حكم تقلد التفاح. في تفاح ايه احلى تفاح لعيونك. اصبر. ايوه قلد. أنا طبعا مش قاعد على اللايف هيك شو كبس حبايب. ايوه اسمع دقيقه انا عن ابو عينك دقيقه. جوله كامله. حاضر يلا وقول كبس يا شباب. ما كبس ايوه في تفاح جديد طالع انه بفوتوا عندي على اللايف ما بيكبسوا. طب ليش يا صبايا؟ يلا كلنا نكبس ايد واحده. راغب شكرا يا راغب، انت على راسي وراح اطعميك بامبا يا صبايا. كبسوا على الشاشه، خلي السكور يطلع. طبعا معنا تفاح جديد طالع انه عبد الله السعيدي. يلا هدف مرصود وعلى الشاشه جاهز. طب حر يا عبد الله ايش؟ يلا كمل. انا بكون قاعد على اللايف، بيجيني ولد مفلسف بحكي لي انت قلد كويس. بروح سيدي. بكون قاعد على اللايف بيجيني ولد مفلسف بحكي لي انت بتحب الصبايا، ولا كل الشباب بيحبوا الصبايا. مش وقفت علي يا غالي. طب ليش يا الصبايا بامبا. راغب شكرا على الورد. يمي هلا يا زومبي. في تفاح جديد طالع. بفتح لايف عندي على اللايف 200 حلا ولا واحد بيكبس. طب ليش يا صبايا كبسين يا صبايا بابا. خلاص انا وانت خليك تكمل على العجوز. امان العجوز لازم صوت بروح. مش مشكله حبيبي. يلا وليد غنايم. مش غنايم امك كبسوا يا خالتي كبسوا. شايف والله صوت بروح. ابو خالتي منور يا خالتي. يا تشكيرات الله يحييك. ابو خالتي الثلاثه جايين. صدقينكم هسه ما بتصحى بتكون علي في الكندره. طب اسمع، ايش عندك حاجه بتقلد؟ قلد حمس.
ناس حبيبي بوب ما يحمس. حبيب الناس يعني كبسوا حمس. هلا يا غدير. طيب شباب ايش بدكم يقلد؟ ابو الريان سلام جميل، سلام تلاركاوتي والشباب كبسوا الشاشه هي كبسوا. حبيبي الشباب على الشباب 250 على راسي تكبيس حبايب. رصوتي راح انت ملك تفاح حبيب اخوي. انت عبد الله السعيدي انت كترة انت شورماي انت تسواش اخوي. لما تحكي ولا زيك والله انت بمزح يا مجنون. غلط يا عيل. اوعى ايه بين رقتها الحين. لا دعبوا النبي عارفه. قال لي طب اسمه جوده. ما تذكرك اخوي عبد الرحمن الله يحييك والله ما تذكرك تكريس حبايب كبس على الشاشه. جوده حياتي راحت الكهرباء من عنده. حياتي انت راحت الكهرباء وين راحت؟ ديبع يحموا لقلبك ما اشكالك ما شاي. طب الثاني اللي معاه الثاني اسعد والله ما بعرف. اسعد بعرفش والله. مأمون بيك. فيني انا. أعوذ بالله. لو يرجعنا كان يبرو اللي عندنا كان يبرو بينكم. الليمبي إيه والله بعرفوش يا زلمه. بكيت احضر له مقاطع على التيك توك. انا بكيت لا وانا صغير لا شغل مسلسلات ولا هيك. بكيت اضل داير على التشحاش بكيت موت. 1000 لا تروح الألف. كان يبرو 1000 لا تروح. راحت فضحنا. عن منظرك. ان شاء الله اليوم تنزل السلط ان شاء رب العالمين. اليوم يا غالي سلطان يا عم بيلعب مش عندك مستوى. اللي عندي كبسوا فرجوهم المستوى. كيف فرجوهم التكبيس في المستوى كبسوا. ايوه شدوا على التكبيس. انت لو عندك حد بتشوف عندي ايش بيصير.